أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة ما القارعة. القارعة ما القارعة. दब के ऊंची आवाज नाल पढ़ना है. القارعة ما القارعة. القارعة ما القارعة. وما أدراك ما القارعة. وما أدراك ما القارعة. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث. وتكون الجبال كالعهن المنفوش. وتكون الجبال كالعهن المنفوش. ऐसा ही नहीं पढ़े तो सब. وتكون الجبال كالعهن المنفوش. وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه. وأما من ثقلت موازينه. فأما من ثقلت موازينه. فأما उत्ते वेख के पढ़ो ना. فأما من ثقلت موازينه. فأما من ثقلت موازينه. فهو في عيشة راضية. فهو في عيشة راضية. फिर पढ़ो. فهو في عيشة راضية. فهو في عيشة راضية. فهو في नहीं है. فهو في عيشة راضية. नहीं ना. फहुआ ए वाओ सिर्फ जबर है, खड़ी जबर नहीं है, इसके आगे अलिफ भी नहीं है, सिर्फ जबर है. जबर को लंबा नहीं करना. फहुआ फी ईशतिर. فهو في عيشة. فهو في عيشة راضية. فهو في عيشة راضية. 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 राजिया नहीं पढ़ना. सही है. राजिया नहीं पढ़ना. रादिया. راضية. وأما من خفت موازينه. وأما من خفت موازينه. فأمه هاوية. فأمه هاوية. وما أدراك ما هي. وما أدراك ما هي. وما أدراك ما هي. وما أدراك ما هي. نار حامية. نار حامية.
صدق الله العظيم.